يا أهلا وسهلا فيكم جميعا. حبينا يكون اليوم توقيع الكتاب اقتصاد ودولة للبنان بساحة العذرية، ساحة البرج. أول شيء لنقول إنه مش صحيح إنه السلطة انتصرت، مش صحيح إنه نحن نسينا ورضينا، وكمان مش صحيح إنه نحن لما بنتظاهر عم نعمل فولكلور. نحن لما بنتظاهر جينا هون حطينا خيمة لنوضح إنه اللي عم بيصير مش مدعاة للتعبير عن غضب، مش مدعاة لمهرجانات فولكلورية وإعلامية، هو لتأسيس بديل سياسي ينقذ هذا المجتمع. هذا الشيء عملناه من سنة وعم نرجع نعمله اليوم بهالمحل ذاته، مش تقليلا من أهمية التظاهر، بس التظاهر وسيلة. نحن ما بننجر لاعتبار المطالبة والمناشدة وطرح الفضايح كافيين لتحمل المسؤولية يلي الإرث اللعين تبع 40 سنة ماضية ألقاها علينا، وخصوصي على جيل الشباب. نحن بنعتبر إنه الجرأة الفعلية هي بوضوح طرح لإقامة دولة فعلية تحمي هذا المجتمع، تحميه من تفسخه بالداخل، من خطر الاحتراب، وتحميه من المناورات والمؤامرات الخارجية. هذا هو نقيض الشيء اللي عشنا عليه نحن وانتو جيلكم كمان خلال 40 سنة، يعني ائتلاف زعماء طوائف يلي كل همهم انهم كل واحد ما يخسر شعبيته وشرعيته عند جماعته، وبنفس الوقت ما يغلط بحساباته الخارجية مع يلي بيدعموه أو يلي هو بيراهن عليهم. هذا الشيء بدد المجتمع، هذا الشيء أفقده حيويته، هذا الشيء خلى كل جيل من الشباب نصه يهاجر. هيدي قبل الأزمة، بس أعمق من هيك هذا الشيء رسخ بمجتمعنا شعور إنه ما بينعمل شيء، شعور إنه هذا البلد طول عمره هيك. مش صحيح، لا هذا البلد طول عمره هيك ولا ما بينعمل شيء. هذه المنظومة خلت المجتمع يخضع للرشوة، يخضع للرشوة يلي بألاعيب مختلفة طالت ولو مش بشكل متساوي كل أبناء هالمجتمع. يلي بيسموه فساد هو الرشوة يلي ارتضى هالمجتمع انه يعيش ضمنها وعاش بسكرة طويلة. انجاز انه ضاينت هالقد، ولو ما كان المجتمع متماسك حول الرهان انه هالرشوة هالسكر هيدا يستمر، اساسا ما كان ضاين. من ال95 اللعبة منتهية. شيء كتير بشع اللي عم بقوله، بس حقيقي. لما الناس بتكون سكرانة، ولما حامل جيل يلي اهلكم جيل ذاكرة الحرب باخطائها ومرارتها، مش صحيح كانت حرب الاخرين. هذا جيل انهزم واجي اول شيء انه ياخد عفو، مش بس الزعمة، كل واحد ياخد عفو، مش عن الجرائم، أسوأ من الجرائم، عن الأخطاء يلي ارتكبها. وإجا بظهره رشوة بمال هين وبينجاب. وليش هو طلع له وأنا ما بيطلع لي؟ مش بهيك حالة بينمى الوعي، مش بهيك حالة بينمى الشعور بالمسؤولية. وبقدر ما دام هالوهم بقدر ما توسع كان سقوطه برغم الإنكار وبرغم الخزعبلات والوعود والتفنيص. كان سقوطه يشبه الزلزال، وكأنه صدفة لا منه صدفة، وكأنه نتيجة مؤامرة لا منه نتيجة مؤامرة. أكيد الداخل ضعيف، أكيد الخارج عم بيتدخل لأنه ما عنا دولة. هيدا لا كان صدفة ولا كان مفاجأة، إنما كان عنده وقع الزلزال. مش بس صار انفجار بالبور، يلي صار خلال سنة 2019 انفجار مماثل. الدنيا كلها انهارت، كل الأوهام تما أقول الكذبات يلي كانت العالم متعلقة فيها، إنه عنا بنوكي وعنا قضاء وعنا جامعات وعنا حكومة وعنا أحزاب، كله انهار. مش بوقت الانهيار، مثل ما مش بوقت السكر بيرتقي الوعي، ترتقي المعرفة وبترتقي الجرأة، على العكس تماماً. من شان هيك جهدنا من خلال إنشاء تنظيم سياسي
يلي اسمه هو برنامجه مواطنون ومواطنات، يعني مش طوائف، مش حضارات، مش رسائل، ناس بشر كبار صغار اغنياء فقراء معلمين مش معلمين، معهم مصاري ما معهم مصاري، هاو هن. هذا مجتمعنا، هيدا واقعه. شو يلي بيخليهم يصيروا مواطنين مواطنات؟ لما في دولة يعني دولة واثقة من شرعيتها تتعامل مع المصيبة يلي ورثتها كمصيبة فعلية، مش بإخبار بكرة بيطلع البترول وبناخد كوميسيونات على أعمار سوريا وبنشرع الحشيشة وجاي بايدن بيشتغل عنا، بايدن زلمتنا على أساس. مش هيك أبدا. لما بنقول توزيع هادف وعادل للخسائر، هلا كلهم بيرددوها، انتبهتوا صاروا كله يحكي عن مرحلة انتقالية وتوزيع خسائر ودولة مدنية ويا لطيف وخورة قد ما بدكم. رجعوا استعيدوا بالذاكرة كل واحد من هيدول شو كان موقفه، شو كان كلامه من 6 شهور ومن سنة ومن سنتين ومن 5 سنين. بالتجربة الواحد بيمنح ثقته، مش درءا للقلق وتمسكا بأساطير وهويات. نحن جينا ننشئ هذا التنظيم لأنه عارفين رح نوصل لهون. طرح يلي عم نطرحه بحاجة، لأنه بنعرف أنه لا فترة السكر ولا فترة الهلع بيشجعوا على الوضوح بالمعرفة وعلى الجرأة بالإقدام. نحن خططنا له من قبل، استبقنا اللي عم بيحصل. عم نقول بكل وضوح نعرف المجتمع، عم نعرف تجذر الطائفية والمصالح الفئوية والطبقية، بنعرفهم كلهم كتير منيح. هذا المجتمع ذاهب وعم بيذهب مش بسبب شيء رح يحصل، حصل، ذاهب إلى التفتت، هجرة كثيفة واحتراب داخلي مرجح منه أكيد، وإلا ترتيبة خارجية الله أعلم كيف تطلع والناس بيرضوا فيها، لأنه بيكونوا مستعدين مثل بآخر الحرب الأهلية يرضوا بشو ما كان. نحن عم نجي نطرح مشروع سياسي، لا عم نطالب ولا عم نناشد ولا بدنا نقدم نصايح، مع العلم أنه عندنا شوية معرفة بهالمواضيع. عم نجي نقول لكل الناس، للزعماء ولكل العالم، وعوا يلي كنتوا سكرانين فيه انتهى. يلي عم بيصير قدامنا كل يوم مقلق جدا بالداخل وبالخارج. والنقطة الثالثة، هو أول 2 قروا فيهم، الثالثة بعد ما قروا فيها. انتوا يا زعماء هودي ال6 الأساسيين والحواليهم، بس هون الأساسيين، قروا بعجزكن، مش لأنكن ما بتسووا. في البعض بيلاقي هيدا أو هيداك كتير منيح، فليكن. برجع بلكن بنعرفوا هالبلد، مش لأنكن لصوص. في ناس حطوا بجيبتهم بس أكتريتهم وزعوا الأكترية، وناس أكتر وناس أقل. مش هذا الموضوع. انتوا عاجزين تاخدوا القرارات يلي الواقع فرضها. القرارات شو هي؟ شوية أمثلة. القرارات راحوا جابوا صندوق النقد، ما صندوق النقد بدكم تمضوا معه اتفاقيات. شو بدكم تعملوا؟ شو بتعملوا بالأجور؟ شو بتعملوا بالموظفين؟ بتصرفون بالدعم؟ بدكم تمضوا. بمعزل عن إذا اللي بدهم يمضوا بيعجبنا أو ما بيعجبنا، ما بيتجرأوا يمضوا على أي شيء. انتوا بدكم تتفاوضوا مع الخارج، لأنه بلد صغير ومنطقة خربانة، مع الأمريكان والإيرانية والروس والأوروبية والفرنسوية. مش قادرين تتفاوضوا لأنه ما بتوثقوا ببعضكم، وكل واحد منه مراهن أو مرتهن على أو مع هذا أو ذاك من الخارج. ما فيكم تفاوضوا، مش لأنكم ممناح، لأنه أنتم موقعكم تجاه جماعتكم وموقعكم تجاه الخارج يحول وظيفيا ضد حسم أي خيار قبل ما ناقش إذا هالخيار بيعجبني أو ما بيعجبني. كرمال هيك اعتبرنا من واجبنا إنه نوثق، مش إنه مش حاكينهم قبل، نوثق إلى جانب الطرح السياسي اللي هو خي مرحلة انتقالية. إذا في ناس مجانين لأنهم واثقين بمسؤوليتهم التاريخية، مش مجانين على الفاضي، ومنهم مقيدين بالارتهانات يلي انتم مقيدين فيها، جايين يقولوا لكم يا خي هذا المجتمع مش شقف إلكم وشقف إلنا، هذا إلكم وإلنا. يلي كنتم معودين عليه سقط، يلي رايحين عليه خطير، والعجز هو السمة.
سلموا انتقال السلطة لمرحلة انتقالية، وهيدي معالمها. مش عم نطالبكم، هذا المشروع تعالوا نتفاوض عليه، لأنه هذا البلد مجتمعنا سوا، مش قضية نكايات. عندنا مشاكل معكم الأول بالآخر، مش اليوم وقتها. هي مسؤولية بدها جرأة، هي مش خبرية عياط وصريخ وبس. تنوضح المضمون تبع هذا الطرح السياسي بأبعاده اللي بتفسر أول شيء كيف وصلنا لهون، اثنين شو الخيارات يلي ممكن اتخاذها، لأنه ما فينا ناخذ اللي بدنا إياه. نحن بلد صغير بمنطقة خربانة بمجتمع مفتت. شو وجهة الخيارات، شو ترجمتها بالقطاعات، بالتعليم، بالنقل، بالسكن، بالمي، بالكهرباء، بكل شغلة من الشغلات، تيكون بالنسبة للعالم وبالنسبة لهؤلاء الزعماء الأمر واضح، والخيار برتب مسؤولية كاملة. ما حدا في يقول إنه ما في بديل وما بنعرف ومدري شو. اليوم شو المشهد؟ إن شاء الله فيكم أنتم إنه ما عم بيقدروا يألفوا حكومة. ما فيهم يألفوا حكومة، لأنه إذا ألفوا حكومة بدهم يضطروا يحسموا خيارات، بدهم يضطروا يقولوا شو بنعمل بهالكم القليل يلي باقي من العملات الأجنبية. هن بنفس الوقت أموال مقدسة ومحفوظة، بس ما بقى معنا مصاري نعمل دعم، وبيعملوا حالهم قال ما قال لهم رياض سلامة قديش بعد فيه دولارات، وبدهم تحقيق جنائي وبيطلعوا لنا قضاء والى اخره. يا جماعة فكروا شوي، مش قادرين يكونوا بموقع المسؤولية. فتشوا على عياري جابوا حسان دياب، طيب خلصت، احترت الكمامة. جابوا هيداك التاني مصطفى أديب، تفركش بحاله يومين ثلاثة مشي الحال. طبعا فاتوا الأمريكان فركشوها. من وقتها لليوم كل همهم بإبداع إنه يلاقوا كل واحد قدام جماعته، انتبهوا، حجة ليبرر موقفه اللي هو إنه ما بدي يكون بالواجهة، لأنه إذا كان بالواجهة بدهم ياخدوا خيارات توزيع خسائر. شو يعني؟ أي واحد ضمن جماعته، في ناس موظفين وناس عندهم دكانة وناس بيشتغلوا ببنك وناس عندهم تلفزيون أو بيشتغلوا بتلفزيون وإلى آخره. أي قرار بدهم ياخدوه رح يؤدي غير الحكي محاربة فساد، هذا لت بالواقع بده يؤدي إنه ضمن جماعتهم يلي مصالحه بدها تنصاب رح يقوم ضدهم، ويلي مصالحه رح تتعزز كونه تابع لغير زعيم طائفة ما حيكسبوا. عاجزين عن اتخاذ أي قرار حتى قبل ما نوصل لمضمون القرار، وبالتالي يبدعون. شوفوا المسرح اللي عم نشوفه، خناقات وصلحات وما إلى ذلك لا ترمي إلا إلى غاية وحدة: انتظار لا شيء، تقطيع الوقت، مع حجة عند جماعتهم إنه الحق هيداك. هيداك في يكون الزعيم الثاني، في يكون كوريا، في يكون الأرجنتين، في يكون إيران، في يكون فرنسا، في يكون الهند، في يكون أمريكا. مش مشكلة. هالقد عاجزين قدام هالعجز، الرد بده يكون متجانس مع المعاينة. بدنا نعزز الطرح الواضح سياسيا واقتصاديا، مش هربان من المسائل الإشكالية، مقتحم المسائل الإشكالية، لأنه المسؤولية السياسية بتتضمن غصب عن مين مكان مسائل إشكالية. بده الواحد يتعامل مع وجود الكيان الصهيوني، مع التحولات اللي عم بتصير بالعالم، مع الأمريكان، مع إيران، مع تركيا. مش بيقول ما خصني تقدر اعمل ائتلاف معارضة وهمروجي، لا، هذه مش مسؤولية، هيدا حسمناه. كل واحد منا بده يكون مجند بهالمواجهة، يضيف إلى وضوح الطرح الاقتدار، القدرة يلي بيسموها ميزان القوى. لأنه يلي بده يطرح هالشي بده يكون مستعد يخوض المواجهة فعليا. الناس بتعود عايشة بضياع وقلق، وكيف في يدبر حالي أنا وهرب الأولاد لبرا وزمط لي قرشين من هون أو لهون. ما بينتقلوا الناس من الضياع إلى المواجهة إلا إذا كان توافر شرطين: وضوح الرؤية، وناس يجاهرون إنه نحن مستعدين نخوض المغامرة، يعني أن نستلم السلطة، أن ندير هذا الإرث اللعين. مش نطالبهم ما قادرين يعملوا شيء، هن أنجا مخلصين بعليقهم ببيوتهم. هيدا الكلام بحبكم كل واحد منه يفكر فيه. وتلاحظوا أمر، هذا اللي طرحناه في 100 مسألة خلافية،
ولا واحد عنده ولا رأي بأي مسألة. ورح كون كتير صريح معكم، لا من هول الأحزاب الستة ولا من غالبية مجموعات المعارضة ما عندهم رأي بأي موضوع. كتير هين يسألون خيي رياض سلامة حرامي عظيم، انت محل رياض سلامة شو بتعمل؟ وزير الخارجية ما بيسوى شرب الوهبة الأخرى عظيم، انت محله تجي بتجتمع مع بومبيو أو مع جواد ظريف شو بتقله؟ مش أنا على المنبر عندي بالضيعة أو بالعيلة أو بالزروب بعمل خطاب. هيني هيدا تحمل السلطة. وطلعت الأخبار مثل ما هوديك ناطرين اللا شيء. تتذكروا انه رح يطلع البترول وبكره بيجي بايدن زلمتنا وكل الاخبار هاو. ماشي الحال. هلا عندكم بالمقابل كمان شوفوا التشابه قديشو، انه قال ناطرين الانتخابات. لانه بمجرد ما الواحد يفكر حاله ناطر انتخابات خلص بيلبس البدله وبيشوف وين بده يترشح، بيشوف هودي شو جنسهم، عرفت كيف؟ شيعة موارن اخبار شو الموال يلي بيعجبهم، ببلش يسمع له الموال كأنه رح يصير انتخابات. يا عمي هيدول الستة فيكم تقولوا اللي بدكم اياه عنهم، منو الاغبياء؟ هول رح يعملوا انتخابات اليوم؟ انه حدا بشي حط حاله كل واحد منكم محلهم بيعملوا انتخابات اليوم؟ اكيد لا. مش عم بقلكم ما ممكن يصير انتخابات. اذا عمل ترتيب براني خالص مخلص بيجوا بيعملوا له انتخابات. بده الواحد يتهيأ له اكيد، بس ما بده من هلا يصير اسير هالوهم، لانه بيصير عم بيأدي دور خارج السياق الفعلي. كيف هيدول هلا بيتخانقوا وبيتصالحوا وجايبين قال وسط البترك والمفتي وما بعرف مين وعباس ابراهيم قال تيألفوا الحكومه وماكرون؟ معقوله هالاخبار؟ بعدين اذا الفوا حكومه شو حيطلع منهم اذا مش قادرين يألفوها ومتخانقين؟ اذا قعدوا جوا يا عيني يعني اكيد من مصلحتهم ما يألفوا حكومه، اكيد من مصلحتهم انه ما يعملوا انتخابات بانتظار اللا شيء لانهم عاجزين. قلب الحاجه الى طرح فعلي يعني تحمل مسؤوليه اداره الارث اللعين، يعني مسؤوليه السلطه، بما انه مش بحرب، لانه بنعرف شو معنات الحروب ببلدنا وحوالينا، بانتقال سلمي يعني في تفاوض. التفاوض بده ينفرض اول شيء بانه مواطنون ومواطنات تتعزز قدرتها، تعززت كثير بس بعد اكثر، انما يلي لاسباب فيني افهمها بصعوبه بس بفهمها ما بده ينتسب محل ما هو. ما مجتمعنا بنعرف كيف هو مركب، مناطق وطوائف وعيال، ما عم نكشف البارود. محل ما هو بجامعته بعائلته بضيعته باخباره بشركته بشو ما كان، عند هذا الزعيم يلي هالمجموعه بتقدر له فضله، يروح يفهمون اذا وصل للزعيم عظيم والا على الطريق بالتسلسل الاداري انه يا جماعه رح نطير نحن وياك وعابقه، خلينا نفاوض مش ننطر مهرجان خارجي زيارة ماكرون او اتفاق الطائف او جماعة قطر وهونيك بنروح بنبصم وب3 دقايق وافقوا على ورقة ماكرون. انا اكاد اكون واثق ما في ورقة عند ماكرون اساسا، واذا في ما قريوها. لو كيف معقول يوافقوا ب5 دقايق؟ ما معقول. وبالتالي نوعى ما نكون متفرجين، ما نكون مطالبين، ما ننجر هذه المهرجانات انه استقلال اي قضاء اي بلوط. مصدقين انتو؟ حدا مصدق ليش القضاة مصدقين انه في قضاء حكومي؟ في حكومة، في بنوكي بعد قال اموال محتجزة تيضحكوا على العالم بحجة انه الاموال المحتجزة مرقوا 600,000 ضرب وبعده الفيلم ماشي والمحدلة شغالة. البنوكي ما بقت موجودة. عن شو بكفي الواحد يتطلع، حطيناها على غلاف الكتاب اطلعوا. اي بنوكي؟ عن شو عم نحكي؟ مش لانه الحقيقة بشعة منكذب على حالنا، خدوها بهالبساطة. انطلاقا من هون واضح مشانكم انه دلائل العجز يلي ذكرتها بدنا نضيف عليها انه كل يلي مطروح بهالكتاب، الكتاب طبخ كان اخذ نقاش اكثر من هيك، بيان على تويتر بياخذ نقاش اكثر من هيك. فكركم انه ما سمعوا بالقصة؟ لا، سمعوا بالقصة. مجرد خوض هذه المسائل يفضح عجزهم. ولا واحد من هيدول اذا كان بموقع المسؤولية قادر يتصور حاله عم بيحسم خيار غير لت الحكي محاربة الفساد وما بعرف شو.
وبالتالي المسؤولية على كل واحد، وبالتحديد لأنه أكتريتكم شباب على جيلكم. جيلكم يا إخواني وأخواتي، لما قلت إنه تم رشوة الجيل يلي قبلكم خلال 30 سنة، جيل الحرب، لا ينسى أخطائه ومرارة تجربته تستعمل تعاميل لايقة، تم إغراءه بالرشوة. أي واحد، وفي كتير منكم عايشين برا، بيشوف كيف الناس بيشتغلوا برا حتى بأغنى الدول الأوروبية والأمريكية، كيف بيته وكيف سيارته وقداش عنده خدم وقداش بيشم الهواء، ما هيك؟ طيب السكرة ولو مش بشكل متساوي يلي عاشها المجتمع، لو صارت بأي مجتمع كانت بددته، أفسدت المجتمع. حصل هالشي، فنسي الماضي. هيدول عالم بتقديري، لأنه ولو ما خبروكم كل واحد منه شو عمل وشو صار فيه وكيف انجر إلى الحرب، لأنه خجلانين فيه. هودي ما صدقوا إنه هالفورة هالسكرة كانت مستحقة، وبالتالي لما زالت ساكتين، وإلا ما حدا بيرضى باللي صار، ما حدا بيرضى. وانتو جيلكم عليه مكبت تبعات هالسكرة، لأنه هيدي السكرة اللي كان يسمى ثقة وقطاع مصرفي وإلى آخره، شو هي؟ هيدا الريزيلينس، إطالة أمد هذا الجسد يلي عم بينازع ل40 سنة ل30 سنة، هو يلي ضاعف الكلفة عليكم. كلفة عليكم مش إنه بس ما عم بتلاقوا شغل أو إنه كنتم صامدين قرشين وطاروا، هو إنه الخروج مما ورثنا هو بتهجيركم بشكل منظم. إذا هاجرتوا مين بيبقى هون؟ بيبقوا ختيارية لابدين، وبيبقى مقابلوا الناس مشحرين، قسم منهم كبير مش لبنانيين، مراهنين انه بشوية قمع منظم ما بيحكوا ولا كلمة. هذا المجتمع على حسناته وعلاته يلي سمعتوا عنه ويلي عشتوا اخر شقفة منه من 200 سنة، هذا كله اليوم على شفير التبدد. المواجهة مش عم بقول تقع عليكم، تقع على الكل، بس تقع عليكم بالتحديد. يلي عم بيجرى اليوم مش يلي رح يجرى. تبدد المداخيل، تبدد المدخرات، مش بس مدخرات أهلكم، المدخرات يلي أنشئت غصبا عن الناس، يعني الضمان الاجتماعي، يعني صندوق المعلمين، يعني الصناديق تبع المهن الحرة. بقينا سنة ونص نحكي معهم، ولا واحد من هيدول يلي مسؤول عن محافظة على قيمة هالأموال تحرك، ولا واحد. طب ما تضيعوا، هيدا كله تبدد. شو معناتها؟ نحن ما بقى معنا دولارات. يلي عم بيصير اليوم هو التالي: بعد ما تم ترويض الناس، ترويضهم، شوية خوف وفتح بواب الهجرة والتوظيفات يمين وشمال بحجة حجج كتير منيحة، بس هذه أداها أبو أداها يلي هي مجموعات وجمعيات وإنسانية وإخبار. هذه هي. شو عنده اليوم الشاب أو شو عنده الشغل؟ شغل ما بيلاقي، عشو كان يطمح يتوظف ببنك أو بشركة إعلام أو شيء، سكرت. مأملين له أمل يهرب لبرا، واللي ما قادر يهرب لبرا بتبلش بالكرتونة، بكرة بتجيها البارودة. بالنتيجة يلي قادر يهاجر هو يلي كان جاي يستهلك، وهو يلي كان ضمن استهلاكه في نسبة كبيرة من الاستيراد. إذا هودي هاجروا بيوطى الاستيراد، ببطل عنا عجز خارجي، لأنه بيبقى عنا بلد من الختيارية والمعترين. هودي إذا هاجروا كمان، غير إنه بنصير بنستورد أقل، يمكن قسم منهم كرمال الختيارية اللي بيقربون هون بيبعتوا لهم قرشين. بيكون تبدد المجتمع تتبقى منظومة السلطة، ويمكن حتى هالشي ما يصير وتفرقع على الطريق. هيدا الشيء مش رح يصير، هيدا اللي عم بيصير. مش حكومة حسان دياب ما تصين شيء من شيء. تفكيك كل ما تم تركيبه خلال 40 سنة الماضية وتحويل المجتمع إلى المتغير، يعني هو اللي بيحمل عبء التصحيح، أمر جاري محدلة وماشية. هيدا اللي عم بيحصل اليوم. البنوك متروكة لشو؟ هذا الصندوق يلي اجوا حكيوا. شو هذا الصندوق؟ هلا البنوك كلها مفلسة، ما بدها شرح كتير، مبينة على عينكم يا تاجر، وبرجع بقول لكم غلاف الكتاب. ليش في إصرار على إبقائها؟ ليش في أربع عملات؟ دولار بالبنك ودولار حقيقي، وليرة بالبنك وليرة حقيقية، لعملية تجميل شكلية على الدفتر تسمح بأنه
إذا ما صار حرب، وإذا هاجر له شي 500,000 زلمة، وإذا بقيت شكليا هاي البنوك موجودة، بتنهار أسعار الأصول، بعد في شوية شط وما بعرف شو هون، وقتها يلي كان مخمن انه بيسوى مليار بصير بيسوى 100 مليون. بيلتقى له جماعة بضعة مئات ملايين، بيجوا بيشتروا ما تبقى هون بعد ما يكون هاجر كل من استطاع إلى ذلك سبيلا. هذا الظرف انتم عم بتعيشوه، نحن تجربتنا كلياتها محطوطة تيكون في معرفة، بس الجرأة ما بتكفي منا، نحن بدنا اياها منكم انتم كمان. هذا الموضوع بكل وضوح وبساطة.